السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى يا ربي تكونوا في أحسن الأحوال وأنتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. كنرحب بالمتتبعين الأوفياء القناة وصفات حكيمة الغازي. بالنسبة للوصفة ديال اليوم غادي نشارك معكم وصفة لإزالة الخطوط البيضاء والحمراء بالجسم، راها مجربة فعالة مضمونة. قبل ما ننطلقوا لطريقة التحضير ديال الوصفة ما تنساوش الاشتراك في القناة وتدعموني ب les likes ديالكم وتبارطاجيو الفيديو باش الفيديو يوصل اكبر عدد من الناس. غادي ننطلقوا لطريقة التحضير ديال الوصفة. بالنسبة للمكون الأول اللي غادي نحتاجه في الوصفة ديالنا هي زيت الزيتون المعروفة بالفوائد ديالها الكثيرة والكبيرة، سواء الجسم ديالنا أو لا الذات ديالنا بصفة كبيرة، وعندها بزاف ديال الفوائد. راه كتزول التصبغات وكتزول الإحمرار والخطوط بالجسم. غادي نضيفوا ليها العصرة ديال الحامض أو لا الليمون كما يطلق عليه في بعض الدول، وغادي نضيفوا ليه قهوة سريعة الذوبان. راه هاد ثلاثة ديال المكونات عندهم واحد الفعالية كبيرة بزاف في إزالة الخطوط البيضاء والحمراء بالجسم. فقط طبعوا هاد الماسك، راه دقة بطلة غيزول لكم الخطوط تدريجيا من الجسم. راه وصفة مجربة مضمونة فعالة، ما تخافوش منها نهائيا، راه الفعالية ديالها كبيرة. كنشكركم على التتبع ديالكم، ما تنساوش تشتركوا معايا في القناة وتدعموني ب les likes ديالكم وتبارطاجيو الفيديو باش الفيديو يوصل اكبر عدد من الناس. شكرا بزاف.